السلام عليكم ورحمة الله. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا ربي، ويلقاكم هذا الفيديو هذا في احسن الاحوال ان شاء الله باذن الله يا مولانا الكريم. كيف ما موالفاكم كن partager معكم هكا خلاصات والعبر اللي كنستخلصوها من الحياة ديالنا. واحد الفكرة اليوم كيف ما موالفاكم دائما غنهضروا على المسالة ديال التكبير ديال الله سبحانه وتعالى في اي حاجه، في اي خطوة كنخطو نبغيو نخطيوها راه كنكبروا الله. ما كبرناش الله ودرنا دائما باللي كلشي حنا اللي كنديروه، حنا اللي قادرين اننا نديروه بدون الله سبحانه وتعالى، بدون القوة والدعم ديال الله سبحانه وتعالى. اكيد حنا ما كنجحوش فيها واكيد حنا كنفشلوا فيها. ونكبروا الله الداخل ديالنا، ماشي غير بالهضره بالله اكبر وبهذا، لا، نحسوا بها الداخل ديالنا بانه كاينه واحد القوة كبيرة معنا، هي اللي كتدعمنا، هي اللي كتقوينا، هي اللي كتعطينا الامان، هي اللي نستمدوا منها اي حاجة ناقصانا واي حاجة خاصنا في هذه الحياة ونحسوا بها ناقصانا فعلا، نستمدوها من الله سبحانه وتعالى. وكنتمنى لكم الصحة والسلامة ان شاء الله يا ربي، ويلقاكم هذا الفيديو هذا في احسن الاحوال يا ربي. والسلام عليكم.